4 ديال النقاط على المبيان في مكون الجغرافيا، سواء في الفروض ولا في الامتحانات اللي ما خصكش تزقلهم. تبعوا معايا في 20 ثانية، غادي نعطيك القاعدة اللي تتبعها باش ما عمرك تلف وما عمرك تزقل 4 النقاط ديال المبيان. بزاف ديال التلاميذ كيدوخوا نهار الامتحان وما كيعرفوش يختاروا المبيان المناسب للجدول اللي عطاوهم باش يحولوه. ديما ملي كيكون عندنا جدول كيعالج لنا معطيات جغرافية في سنوات متتالية بحال هذا الجدول مثلا، كنديروا المبيان بالمنحنى بحال هذا. اما ملي كيكونوا عندنا معطيات سواء ثابتة في الزمن ولا غير ثابتة وعندنا في سنوات لكن غير متتالية، سنوات غير منظمة، هنا كنديروا المبيان بالاعمده ولا بالاشرطه بحال هذا. اما الا عندنا جدول فيه معطيات ثابتة في الزمن في سنة واحدة وعندنا بزاف ديال les variables وفي المجموع ديالهم كيتساوي 100%، كنديروا القطاعي سواء بالدائره ولا نصف دائرة بحال هذا. اذا بخلاصه هذه هي القاعدة: سنوات متتالية منحنى، سنوات غير متتالية ولا عندنا بزاف ديال les variables بغينا نقارنوهم كنديروا الاعمدة، ولا عندنا المجموع 100% ديال سنة واحدة كنديروا القطاعي او الدائري. بالاضافة للعناصر الاساسية والمهمه ديال المبيان، عندنا العنوان، المقياس، المفتاح، المصدر والاطار، مهمين. وإلا بغيتوني نهضر لكم على كل مبيان بوحدو ونديروا عليه تمرين تطبيقي، خليو لي نقطة في التعاليق، واللي عنده اي سؤال يخلي لي في التعاليق انا نجاوبكم. ما تنساش دير follow، partager مع صحابك باش كلشي يستافد. الله يوفقكم.